السلام عليكم ومرحبا بكم في مدونة، وتحية خاصة لمحبي باك شين-هي. ممثلة موهوبة شاركت مع العديد من نجوم الهاليوود، حيث بدأت في سن مبكرة. شهرتها امتدت من كوريا إلى دول شرق آسيا ثم إلى العالم، واستحقت لقب نجمة الهاليوود. أول ظهور لها في مسيرتها الدرامية كان في مسلسل سلما إلى السماء 2003. لم يكن دورا رئيسيا، ومع ذلك استطاعت أن تثبت نفسها بفضل موهبتها التي لا يمكن إنكارها. وفي 2006 لعبت دورها المؤثر في مسلسل شجرة الجنة، حيث كانت تتحدث بكلا اللغتين الكورية واليابانية. ثم انطلقت لتشق طريقها نحو مسلسلات حققت نجاحات حول العالم، وسأذكرها لاحقا. الآن سأتحدث عن دورين متناقضين لها. الأول في مسلسل ساعات الأمير، حيث يغلب على الدور الطمع والشراسة، أما الآخر فهو الدور الطيب واللطيف في مسلسل أنت جميل. مع أن بداية ظهورها كان في الدقائق الأخيرة من الحلقة الأولى، لأنه كان مميزا. أولا لأنها أدت عرضا تقليديا جميلا، ورمقت سيفن بعينان باردتان بينما ينظر إليها بإعجاب. ثم حديثها الهادئ مع زميلتيها، دقائق معدودة أبرزت فيها شين-هي شخصيتها القوية وأعطتنا انطباعا عنها. شين-هي في ساعات الأمير هي ابنة رئيس الوزراء، ذات شخصية لبقة، تجيد الاختلاط بالضيوف، فلها أسلوبها في الحديث مع زملائها وآخر مع الكبار بطريقة تجمع بين الاحترام والحزم. لديها جانب شرس تظهره عند الحاجة بسبب طمع الوصول إلى السلطة، وهذه قصة المسلسل. فهي تملك الكثير كونها من طبقة النبلاء، وتفتقر إلى حنان أمها التي تعيش خارج البلاد. ذكية جدا، تجيد فهم شخصيات الناس وتغيير مشاعرها بشكل رائع. فهي تتحدث بأسلوب مطمئن، لكنها تجعل المستمع يقلق منها، كما أنها لا تحب انتظار النتيجة وتقدم على خطوة لتصنع قدرها بنفسها. طبعا لم يعجبها اهتمام سيفن بالخادمة والتي كانت زميلة الدراسة، وخاصة عندما أدخلها مكتبة القصر رغم المنع. فهي تنافسية جدا، وتحب التحدي وتلجأ إلى الأساليب الملتوية، وإذا جد الجد لا تتوانى عن إظهار استيائها. ستظهر مشاعرها الطيبة عند الحديث عن الذكريات، وستعجب بسيفن لصدقه وطيبته واجتهاده ليكون مستحقا لمنصب الملك. ولا بد من مشاهد لشين-هي تكسر فيه الخاطر، مثل تعامل والدتها البارد معها، فهي تصبح لطيفة كما عهدناها عندما تكون حزينة. وعلى العكس في مسلسل أنت جميل لعبت دورا مختلفا تماما عن دورها في ساعات الأمير. كو مين يون فتاة ساذجة طيبة ومخلصة في أداء عملها، تحب أخيها التوأم الذي عاشت معه في الملجأ، وبسبب ظرف صحي غير متوقع حصل لأخيها يلتقي بها مدير الفريق ويطلب منها أن تنتحل شخصية أخيها بسبب غيابه الطارئ. يعني مطلوب منها أن تتنكر بزي رجل. المسكينة أصابها الفزع عندما طلب منها أن توقع على العقد وتستمر في الانتحال والعيش في مقر الفريق ومشاركتهم الأنشطة لمدة شهر واحد لمصلحة أخيها. في النهاية وافقت وحضرت المؤتمر بشخصية كو مين يون، وتم ترسيمها في الفريق. دخلت هذا العالم وهي على نياتها إلى أبعد حد، والتعرض لمشاكل الكيبوب فور انضمامها. واستمرت الحوادث بينها وجينسو مهما حاولت أن تظهر حسن نيتها، وسيتضح لاحقا أن جينسو شخص طيب جدا. التلهف الشديد ورغبتها بالبحث عن أمها، كل هذا يظهر في شخصيتها اللطيفة والطيبة التي تدافع عن الناس. وبالفعل استطاعت أن تثبت نفسها سريعا أنها الشخص المناسب والمكسب الكبير للفريق. مع أنها اندمجت معهم وأصبحت قريبة منهم، لكنها ما زالت مهمومة، فليس من السهل العيش بهيئة رجل، وستكن المشاعر لجينسو والغيرة عليه، وهو أيضا سيبادلها الشعور وسيتعرض للمشاكل لأجل حماية سرها، وسيكون سندا لها بالتخفيف عنها وإسعادها من وقت إلى آخر. وسترفض دخول المستشفى بعد مرضها خوفا من انعكاس أمرها سلبا على الفريق وخاصة جينسو. هذه المرة رفضت الاستماع إليه، وبصراحة لا أعرف كيف سيكون الأداء لو أسند دورها إلى شخص آخر. رأيت أن أفضل طريقة لإيصال رأي حول شين-هي هي باستعراض هاتين الشخصيتين وإظهار الفرق بينهما، لنستعرض معا أعمالها التي اشتهرت حول العالم وترجمت إلى أكثر من لغة. شجرة الجنة حيث تعيش في اليابان وتتعرض للاستغلال والحرمان من عمتها، وفي هذا المسلسل تتحدث شين-هي اليابانية، ومن الواضح أن إجادة التحدث بلغات أخرى ولو بضع جمل احترافية أمر مفيد جدا في المهنة ويزيد من فرص النجاح. أنت جميل الذي تحدثت عنه قبل لحظات ولا يحتاج إلى مزيد من الشرح. أوتار القلوب، وسيكون يون هو البطل الرئيسي بعد أن كان الشخص الثالث في مسلسل أنت جميل. يون هو وشين-هي يدرسان في جامعة الفنون، وبمناسبة اقتراب الذكرى 100 على تأسيسها يتم الإعداد لعروض فنية، وسيكون التصادم بينهما. فهي تعزف بالفن التقليدي وهو بالفن المعاصر. حضرة الجار الوسيم، تجسد شخصية الفتاة المنعزلة عن الناس، ولا تحب أبدا الاختلاط والتواصل مع أحد إلا للضرورة. وسيلاحظها شيون الذي عاد من الخارج وسكن بالقرب منها. الورثة، عائلات غنية تجمعها الصفقات التجارية والمصاهرة، تنقسم إلى 3 طبقات: التجار
أصحاب المناصب والمنح الخيرية. وفي هذا المسلسل ستعمل شينهي إلى جانب مينهو ووبن والعديد من نجوم الهاليو معا في المسلسل. بونوكيو، ستكون شينهي برفقة جينسو، ستؤدي دور فتاة مصابة بمتلازمة بونوكيو حيث تصاب بالفواق عند كل مرة تكذب فيها. الأطباء، تلعب دور طالبة جامحة تقع في الكثير من المشاكل والعراق، لكنها ستجتهد في دراستها وستتخرج من كلية الطب تخصص جراحة الأعصاب. والفضل يرجع إلى معلمها ريون الذي أرشدها إلى الطريق الصحيح وأصبح زميلها في العمل. ذكريات قصر الحمراء، ستكون شينهي عازفة ومالكة نزل في أسبانيا، وهيون بن رئيس تنفيذي لشركة برمجيات سيلتقي بها هناك وسيكون شقيقها الرابط بينهما. بذكر أسماء أعمالها الدرامية، سيتفق معي متابعيها على روعة معظم هذه المسلسلات وعلى قراراتها الصحيحة في اختيار الأدوار الملائمة لها. معروف أن شينهي متعددة المهارات، فإلى جانب التمثيل تجيد الرقص والغناء، وإذا قررت الاهتمام أكثر بهذين النشاطين وتخصيص جدول لهما بالتأكيد سيزداد الضغط عليها، ولكنها لن تواجه صعوبة أبدا من حيث الممارسة. ومع أنها جميلة وكلنا نتفق على أهمية الجمال في هذا المجال، إلا أنها لا تعتمد على جمالها بالمطلق وتستثمر مواهبها لتحقيق أهدافها. حسابها على الانستغرام يحكي لنا عن معجبيها حول العالم، فقد وصل عدد متابعيها إلى الملايين، وهذا العدد ليس كثيرا بالمقارنات مع الحسابات العالمية التي يصل متابعيها إلى مئات الملايين. لكن إن أخذنا في الاعتبار أن الحساب آسيوي ومنشوراتها باللغة الكورية والتي لا يعرفها الكثير من الناس، واللغة لا تستخدم بشكل رسمي إلا في كوريا، ومع ذلك حصلت على هذا العدد، فهذا أمر مثير للإعجاب. حتى لو لاحظتم حساب وكالة سولت على الانستغرام التي ترعى شينهي، لا يمكنني الجزم أن أكثر الصور هي لشينهي، ولكن كلما سحبتم المؤشر من الأسفل إلى الأعلى فلا بد أن تجدوا صورة لها، وهذا إن دل على شيء فهو الأرباح التي تجنيها الوكالة بسبب شينهي. التسويق للأزياء والحقائب وغيرها من المنتجات مثل فالنتينو، موجو، وفيزا، يعني مصدر دخل آخر. فبإمكان شينهي أن تأخذ استراحة من التمثيل وكسب المال من خلال الترويج، تشارك في البرامج التلفزيونية وتندمج معها، حتى عندما تتحدث في خلال برامج أو في مؤتمر صحفي عن ما واجهته أثناء التصوير بعد المسلسل أو الحديث عن مسلسل قديم، فلديها أسلوب ممتع في سرد الأحداث. معلومة إضافية، علاقتها بوالدتها جيدة، وقد ظهرت معها في لقاءات، والتواصل بينهما مبني على حب واحترام. إذن الأسباب الرئيسية للنجاح أدت إلى الأسباب الأخرى، والأسباب الأخرى أعادتها إلى الرئيسية ولكن بفائدة مضاعفة. أخيرا وليس آخرا، خبر مشاركة شينهي مع سونوو. علق مصدر من JTBC في 30 من سبتمبر، تلقت سونوو وباك شينهي عرضا لبطولة دراما سيسيفس ذا ميث، ويقومان حاليا بمراجعته. سيسيفس ذا ميث هي دراما في الغموض والخيال العلمي من إخراج المنتج جين هيرو الذي اشتهر بأعماله مثل ميراث رائع، قناص المدينة، الطبيب الغريب، وأسطورة البحر الأزرق وغيرها من الأعمال. توقيت العرض لم يتقرر بعد. شارك مصدر: لقد تم إنجاز الكثير من السيناريو بمستوى عال جدا، لذلك هناك الكثير من الترقب بشأنه. تجلب الدراما الانتباه بشكل خاص بسبب تأدية الدور الرئيسي لباك شينهي وتشون اللذان سيعملان معا للمرة الأولى. بالرغم من ظهور باك شينهي عندما كانت طفلة في فيلم تشون رهاب الحب، إلا أن هذه المرة الأولى التي تنضم إليه كممثلة رئيسية. حتى الآن لم يتم تحديد موعد العرض، ولو تصفحتم قائمة أعمالهما ستجدون أن اسم المسلسل موجود ولكن بدون تاريخ، وهذه ستكون المرة الثانية لهما معا، فقد شاركته سابقا في فيلم رهاب الحب 2006. نسيت نقطة أخيرة، بأن باك شينهي لا تتمتع بالجمال فقط، بل أن لديها وجه شبابي يؤهلها لتمثيل أدوار أصغر من سنها، فبإمكانها تمثيل دور امرأة في العقد الرابع والعقد الثالث، وامرأة في العقد الثاني من عمرها، وفي الدراسة أيضا في المرحلة الجامعية أو في المرحلة الثانوية. لذلك يا شينهي، إن حصلت على مثل هذه الأدوار ووجدت أن النص جيد فلا تترددي بسبب المرحلة العمرية أبدا أبدا أبدا. وهكذا وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو الذي أرهقني كثيرا. فضلا لا تنسوا الإعجاب ومشاركتي مع من تحبون، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة وأن يلهيك كثير. قوة.